فريد معروف بهاد الخرجات تاعو، راك معايا؟ واللي ما يعرفش فريد يقدر يزعف عليه. صح، اللي يعرف فريد الروكر والله غير ياخذها بكل عفويه. ما نكذبش عليك، انا واحد من الناس. علاش؟ فريد كاش نقول لك، اسم نحبو ولا نكرهو. كاين الناس اللي ما تعرفوش مليح، فريد عنده كما نقولوا احنا موسوعة ثقافية ما تقدرش تتصور، surtout في الموسيقى. يعرف اسامي تاع جزائريين يعني خدموا الفن خارج الوطن. حرق لك مخك. انا غير كيما تلاقيت معاه حكى لي على واحد chanteur عايش في تايلاند، algérien، يدير الموسيقى، يعني واحد ما يعرفه، ماشي bon يعرفوه بصح ماشي شايع. هذا عنده علاقة معاه وكذا، c'est tout à fait normal يرياجي هكا. هو داير هكذا. انا كي يتلاقى معايا يقصفني direct، يقول لي انت اخويا وخويا فريد. نقول له فريد نحبوك، مغ انت مشاكس وكذا وداير تير، يا خويا انا نحبك.